صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، راعت قلوب العدا أنباء بعثتي كنبأت أزفلت غفلا من الغنم. ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقلى لحما على عظمي، ودوا الفرار فكادوا يربطون به أشلاء شارت مع العقبان والرخم. تمضي الليالي ولا يدرون عزتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم. كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل غرم إلى لحم العدا غرم. يا جرم بحر خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتقم. من كل معتدب لله معتسب يسطو بمستأسن للكفر مصطلم. حتى غدت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة الرحم، مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد. فلم تيتم ولم تئم، هم الجبال فسال عنهم مصادمهم عنهم في كل مصطدم. وسال حنينا وسال بدرا وسال احدا فصول حذف لهم ادهى من العصم. المصدر بذحوم عمرا بعد ما وردت من عدا كل مسود من اللمم. وكاتبين بمزر الخلق ما ترقت أفلامهم حرف جسم غير منعجم. شاكي سلاح لهم فيما تميز والورد يمتاز بالسماح
نهر السلام تهدي إليك رياح النصر نشرهم فتحسب الزهراء في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخير نبت ربان من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العيدى من بازهم فرقان فما تفرق بين البهم والبهم ومن تكن برسول الله نصرته إذا ألقه الأسد في أجامها تجمي ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليز حل مع الأشبال في أجم كم جندلت كلمات الله من جدل فيه وكم خصم البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأمين معجزتان في الجاهليات والتأمين في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه.